يا عين، ايش هالبامية يا ست إلهام؟ طيبة بامية. ايش هالبامية؟ بتشهي والله، كتير بتشهي يا جماعة. بحياتي ما رح دوق هيك بامية من بعد هاي الوجبة. والله طيبة ما شاء الله. والله كتير كتير طيبة. سلم ايديكي. الله يسلمك. الطريقة كتير كتير سهلة، بس بدها نفس، بدها الطريقة الصحيحة يعني مع الرز. يعني شو هيدا؟ يا بسم الله. خيتو يلي عنده نفس ونضايفية غير. ايه في نسوان وفي مرة. ما هيك؟ طيبة الرز البامية طيبة. كتير كتير طيبة، أنا كتير بحبها. لك. طبعا البامية مع لحم خروف أبو اللية. ايوه. شو الذبيحة؟ فرجوا على الرز كمان. يا عيني قرب على الطيب، قرب. قربوا على الطيب. قرب قرب. يا عيني. شي قرب على الطيب مع الفجل. إيه، طيبة والله يعني. النعناع الخضراء والفليفلة. يا عيني يا سلام. اوه شي طيب طيب طيب.